صباح الخير عليكم الشيرات، كي صبحتوا؟ لاباس؟ الحمد لله يا ربي. جمعة مباركة وطيبة للجميع ان شاء الله. اليوم صبحت الصباح درت الطعام، جا في خاطري طعيمة هايلة درتها بالمرقة، وانا ولادي يبغوا السفة ما يبغوش المرقة. هنايا جيت لل chambre راني نخمل فيها، شوفوا كي راها كلشي صباح مروبل. هذيك بلاصة نديرها زيادة لبنتي خاطر طيح تكركب في الليل. خيتي هايلة. هنايا راني موجده اللبن، هنايا الطعام فورته التفويره الاولى، الحمد لله يا ربي. انتم الشيرات كي راكم غاية؟ لاباس؟ الحمد لله يا ربي، والله الحمد لله، الحمد لله على الصحة. هاي الصاله هنايا راني خملتها كي كانت هذه ماما مشي صاله الشيرات، هذه ال chambre. انا من ال clim راني قالبه تما الصاله راني دايرتها في ال chambre، وال chambre راني دايرتها في الصاله على جال ال clim. دوك كي يبرد الحال نعاود نورد كيما كان. خملت ثاني la coiffeuse كي كانت دايرة، بدلت ال rideau تاني، غسلت الدراوات تاع ولادي ربي يحفظهم، بدلت كل شيء دراوات تاعي، خملت تخميله simple مشي تلتم. صايب بنادم راه يعيا. عندكم بنتي هنايا ملي جيت نخمل تجبد كاع الصوالح كاع الدرادخ، شكون كيفي بنتها كي تخدم الشقالق تجبد كل شيء، والله العظيم ربي يحفظهم ان شاء الله يسترهم. ايوا الشيرات هنايا نقيت كل شيء، الكوزينة نقية، وجدت فطوري، فطرنا الحمد لله. نسيت بان نصور لكم طعام شيرات، والله لا نسيت. هنايا حشيه درت فيه مبسس مقلي. شكون تبغي المبسس مقلي معسل؟ انا ولدي ربي يحفظه يبغيه، قال لي ديريه لي. ايوا ما كانش عندي الحسل الشيرات، طيبت الحسل. قلت لكم الحسل ديروا كيلو سكر، نص يطرو ماء، نص لتر ماء، و طرف تاع الشب صغير، وتخلوه. شوفوا الشيرات يجيكم الحسل خير من تاع برا، قسما بالله شيرات جربوها على ضمانتي. ودوك نوريه لكم هنايا. والمبسس كالعادة درت سميد 3 كيلات سميد متوسط، وزوج مغارف ولا 3 bombées تاع سميد moyen، استغفر الله ربي، سميد الرقيق كاع. علاه؟ باش هذاك السميد المتوسط كاين اللي من النوعية ماشي شابه يتفتت لك في الاخر. كي ديري هاد 3 مغارف تاع السميد الرقيق ما يتفتتلكش في الزيت. ايوا وديري كيله تاني تاع دهان تعمريها بالزيت، كيله ماشي عامرة ناقصه 2 صباع، هذاك 2 صباع تعمريهم بالزيت، تكمليهم بالزيت، وديري الماء، تخلطي بالماء وشوية ملح، ما تكثريش الملح parce que غادي كي نديرو الحسل غادي يجي ما غاديش يجي كيما تاع الطاجين. ديري غير قرصة ملح في عود البنه. وهنايا راني نقطع فيه شيرات، انا ما نبغيش هذوك كيما المقروض، مقروضات نبغيه normal carré. même الزوج تاعي ربي يحفظه يبغي carré، وما نبغيش اني نرقه بزاف، نبغي شوية نحس هذاك كاين اللي شتهم راه ماركيتهم يرقوه يجي يابس كي شغل شوية. لا انا نبغي البابه الدخلانيه. voilà. قولوا لي نتوما في التعليقات شنو درتو، راكم سامحين فيا مالكم لا تعلقوا لي لا les abonnés بزاف لاختكم، وقيله ما عجبتكمش روتينات سي. نضحك معاكم شيرات والله العظيم، واحد يبغي يقلع الضيقه وضيق الخاطر بهذا les vidéos. هنايا راني نسي ناخذ في هذوك les chutes، نعاود له في هذوك les chutes ونقلوه عادي في الزيت. زيت شوي، زيت شيرات ما تقوش للنار بزاف، خاطر كون تقوي للنار يطيب ينحرق والداخل يقعد لك معجن. لا ديريها moyen. انا هنايا راه تبان لكم قاويه، بصح انا عندي ال cuisinière moyen، هنايا في la vidéo راه تبان قاويه. خلوه يطيب فيه غير ده الشيرات. شواله كاين astuce شابه للمبسس المقلي باش يجيك شباب، ما تقعديش كي نقولوا تخليه حتى لي يحمر من الجهة التحتانيه عاد تقلبيه، لا كي تشوفيه ولا doré قلبية على الجهة الزوجة، كذلك الجهة الزوجة كي تشوفيه ولا doré تاني قلبية على هكا حتى لي يطيب حتى لي تقلعيه. كي نقولوا تقعدي تقلبي فيه، كي تشوفي يشد روحه ولا doré قعدي تقلبي فيه، parce que الا خليتيه على ديك الجهة الاولى حتى لي يتحمر غاية ومن بعد عاد تقلبيه غادي يجيك يابس شيرات وما يجيش بنين، وهذاك السميد يقساح وما يجيش غاية. شيرات كاين بكري، ناس بكري كانوا يديروا فيه في العجينة تاع المبسس مقلي كانوا يديروا شوية قرفه. انا نبغيها شيرات، ولا انا وليداتي ما يبغوش القرفه ما درتهاش، بصح جربوها تجي روعه روعه في المذاق. هنا راني نقلي فيه. ايوا الشيرات، شكون اللي جربت هذوك les astuces تاع التبييض ماسك النيله الزرقاء؟ انا شيرات مازلت مداومه عليه، والله لا خرج لي efficace. même les cernes راه بداو يروحوا لي، ما نقصوا زعما على اللي كانوا فيا les cernes بزاف. شكون اللي جرباته تقولي في التعليقات. شكون اللي عجبها البركيكس تاع نهار الجمعة اللي فاتت؟ هذاك البركوكس دارته لي ما ربي يحفظها، كنا في دارنا كان في خاطري البركوكس. انا كي نديره في داري ما كاش اللي ياكل، انا يبغوا لي الطعام ما يبغوش البركوكس. هي جا في خاطري البركوكس قلت لها ديري لي، قالت لي ما يكون لا خاطرها بنيتي. ها ولا الحسن هنايا راه يطيب. وشوفوا الشيرات هاد ال astuce اللي طيتها لكم تاع الحسن بالخف يطيب، بصح كنت كثروا الماء يقعد شوفوا واحد الساعة ولا وانتي غير تقارعي فيه وما يجيكش شباب. بصح كي ديري هذه ال astuce قلت لك كيلو سكر، نص لتر ماء، وطرف تاع شب، طرف صغير ماشي كبير بزاف قد حبه تاع الحمص، تحشب عليه هذاك الشب كي نقولوا يطلق l'acidité باش الحمد لله يا ربي باه الحسن ما يبسلكش من بعده. و même هذيك يطلق شوية تاع الحموضة ولا ماشي باينة بزاف، على خاطرش كون ديروا الليم شيرات الليم بالمطول الحسن كون يقعد لك يشد لك بزاف دير واحد البنه، بصح الشب يقعد لك حسن تحس به هذا وين شريتيه وخير من تاع برا ويقطع لك غاية. الله يبارك ما شاء الله. ايوا الشيرات هنا راني نقلي فيه مازال ما كملتش، سامحوا لي طولت عليكم الفيديو، شو بغيت نوريكم بالتفاصيل، بغيتش نقطع على حباباتي. كاينه وحده قالت لي في التعليقات يامس كنت دايرة في الشورت تاع المبسس، قالت لي حنبوك الوصفة، نقولها سمحي لي اختي طولت عليك، هاي الوصفة هنايا وغادي نعاودها لكم دروك. الوصفة تاع المبسس المقلي يجي كي لاله عمره، ديري 3 كيلات سميد متوسط، 3 مغارف bombé تاع السميد الرقيق، ديري كيله ناقصه 2 صباع تاع دهان، دوك 2 صباع تعمريهم بالزيت، قرصة ملح، وتروني بالماء. شوالا شيرات الماء ما تكثروش حتى اللي تجروه، وما تقلوش حتى اللي ييبس، كون تجروه يجي يابس، كي ينقلى يجي يابس خاطش كثرتو الماء، وكون تقلوا الماء ثاني يجيكم يتفتت لكم كاع في المقله الشيرات. نتوما عينكم هي ميزانكم. خاطر الجاي ان شاء الله نحاول ندير لكم الماء بالمقادير مضبوطة، نشوف لكم الماء شحال يديكم. هي زعما على حسب la qualité تاع السميد شيرات، كاين السميد اللي يجي شباب وكاين اللي ما يجيش. انا السميد شيرات نشري تاع الميزان، ما نشريش تاع القابصه، نشري تاع الميزان تاع الشكاره normal وندير به ويخرج لي شباب الله يبارك. même هذا السميد هو اللي ندير به المقروض. دوك اليامات ان شاء الله ندير لكم recette تاع مقروض ولا السيجار اصابع العروسة. نتوما قولوا لي في التعليقات شراكم باغيين المقروض ولا السيجار، اللي تقولوا لي هالشيرات خواتاتي نديرها لكم، ما يكون الا خاطركم ان شاء الله. نتوما دعموني غير ب les j'aime و les commentaires شابين كيفكم حلوين، وبارطاجوا لي les vidéos باه يشوفوهم. كاين اللي مسكينه ما تعرفش، كاين اللي مازال مبتدئات ما يعرفوش المبسس، ما يعرفوش الحسل، كاين اللي تبغي دير حاجة في دارها سبحان الله ما يكونش عندها الحسل ولا تكره dégoûtée تقول لك انا ما عنديش الحسل ومنا. لا اختي، يكون عندك السكر الشب ديري الحسل يبقى لك ويشد لك. انا المقروض القريوش كلشي كاع المعسلات الحسل ما نشريش من برا شيرات خواتاتي، نديره في الدار ويجي سليمة تاع الحي. ربي يحفظكم الشيرات. وربي يوفقكم وربي يخلينا دايما ملمومين ومتحابين يا ربي العالمين، يعطينا الصحة ان شاء الله، يشافي كاع المرضى يا ربي، اللهم امين. واللي مشتاقة دري يا ربي يعمر حجرها ان شاء الله، واللي مريض ربي يشافيه. هذا ما نقوله في هذه الجمعة المباركة يا ربي. هنا الشيرات مازلت نقلي فيه، زعما درت quantité شوية كبيرة، انا كيلت بواحد الكاس كبير شوية يرفد قد زوج كيسان من هذوك تاع ليمونات، شغل كاس كبير تسمى. الخطرة الجاية نكيلكم بالغرفيه تاع الحريره باه تجيكم نيشان المقادير مضبوطة. وقولوا لي في التعليقات الشيرات كاش حاجة راكم باغينها ولا نديرها لكم، ها ولا نبسسها ولا كي بدا يتحمر. الاولى مسكينه ضاعت دايما تبات فيها ها ولا كي يتحمر غير شوية ولا doré قلبته، ما نخليش حتى لي يحمر بزاف على الجهة الاولى، لا ييبس لك. اي الجهة الاولى كي تشوفيها ولا doré قلبية، قعدي تقلبي فيه حتى لي يطيب لك شيرات، يجيك شباب سليمة ورحمي عليا. ها ولا هنايا شوفوا راه يبان لكم، لكن راه تبان لكم الكاميرا مليح. انا راني هنا ها ولا ثاني الحسن راه قريب يطيب صاي، يا ربي ما يشد لكمش على بالكم شيرات، الحسن ما يشد لكمش الشواله. نعطيكم حاجة نسيت باه نقولها لكم. انا الحسن هنايا كي طيبته خليته حتى برد تماما باه عسلت هذاك المبسس، خاطش علاش كون تكون المبسس حامي والحسن حامي الغدوه في ديك الدقيقة normal، بصح الغدوه المبسس تقوه هذيك الجلفه القشرة الفوقانيه تقوها تعجنات وما يوليكمش شباب، يوليكم كي الخبز بالحسل والله شيرات خواتاتي، وما نبغيش نغلط خواتاتي. انا الحسل طيبته c'est vrai، بصح قعدت شحال هنايا ما وريتكمش، بصح قعدت شحال تبردته، بردته غاية في الكاسرونه، وزدت دخلته شوية في فريجيدير قد ما شد غاية روحه وبرد. عاد عسلت المبسس تاعي، المبسس تاعي مبسس مقلي، لا عسلتي حامي ولا بارد معليش، كي يكون خارج لك شباب يتعسل، بارد يتعسل لك غاية ويشرب، حامي كذلك. انا هنايا راني دايرة الكيكوطه، سمحوا لي خواتاتي، راني دايرة الحريره للحشه، غادي نقلي شوية فريت بزاف. ها ولا الحشة شوفوا هنايا كي جا صايب بدا يتقال بالخف، و même la couleur تاعه راكم تشوفوا فيه ابيض ما درت له والو. دوك كي تشوفوني نعسل في المبسس دوك وحده يولي marron. والله العظيم شيرات خواتاتي راني دايرة كويسة تاي، راني ندير في المونتاج تاع الفيديو وراني نشرب في لاتاي. قولوا لي شكون الولاية اللي راها عندهم الامطار يا ربي. حنا الصباح غير رشت الحمد لله، بصح توحشناها يا ربي، يغيثنا بالامطار توحشناها. كتلنا الحمى نشيرات والله العظيم، الحمى ما يخليك ديري والو، تفشلي ما تقدي تخدمي شقاك ما تقدي والو. انا شيرات خواتاتي والله راني مبكر على 6 تاع الصباح نخدم شقايه بكري، كي تجي 10 نكون مكملة، خاطش انا عندي الكوزينة حامية بزاف كارثة، زعما تقعدي تما قيس الفطور ديريه مع 11 ولا والله ما تخرجي منها الا خرجوك ب l'ambulance. ايوا شيرات خواتاتي وليت نبكر، même تبكر كي تبكري الصباح تنوضي تصلي الفجر تاعك. شيرات خواتاتي ما تتراطوش الصلاة تاعكم، الصلاة شوفوا يا شوفوا ما لا بغا ما كاش ما كاع كي راكي مريضه، راكي عيانه، راكي مديكوتيه، راكي زحفانه، راكي بكيانه، راكي كاع صوالح. صلي اختي، صلي وطلبي ربي. même الصباح صلاة الفجر مليحة، صلاة الفجر وقولوا واحد الدعاء غادي نقولها لكم، صدق عليا هذه في سبيل الله، لا ماشي دعاء زعما غير كي تصلوا صلاة الفجر وتكملوا وراكم عادة في الصلايه في السداجه، طلبوا ربي على اي حاجة، على رزق، على صحة، على والله العظيم يا شيرات خواتاتي لا مجربه هذه، ربي يستجيب لكم. صلاة الفجر فوائد تاعها لا تعد ولا تحصى. دخلوا غير في اليوتيوب وشوفوا شحال من فيديو يهدر على صلاة، شحال من امام وشحال من داعيه يهدر على صلاة الفجر. صلاة الفجر شيرات ما تراطوهاش، هذه صدقه عليا في سبيل الله، ما تراطوهاش صلاة الفجر. لا بغيتي ليام تتسقم لك وربي يرضى عليك وتكون حياتك مسقمه ويبعد عليك ولاد الحرام وبنات الحرام، يبعد عليك العين، الحسد، السحر، كل شيء. عليكم وعلى صلاة الفجر شيرات، والله العظيم. والاذكار، اذكار الصباح واذكار المساء. وخطر على خطره شيرات خواتاتي تاني ديروا ادعية في الدار، ديريها في التليفون ولا في التلفزيون وخليها. سورة البقرة مليحة، سورة ياسين مليحة للعين، سورة الكهف نهار الجمعة، سورة ايه الرزق، ايه والسورة والايه تاع الرزق، جلب الرزق تاني ملاح يا ربي. اش نسيت تاني نقول لكم؟ كنت باغي نقول لكم حاجة، هدرت بزاف سمحولي. شوفوا هنايا ça y est normalement راني قليت هادو الحبات الواله، راني عاد ما عسلتهمش قلت لكم الشيرات، انا راني عاد نبرد هنايا في الحسن، كي برد مليح عاد بديت نعسل فيه. شوفوا كي خرج، ما يخرج لا يابس لا الاخر، يجي شاد روحه شواله كي يذوب في الفم، يجي هبال شيرات ما شاء الله. كيما قلت لكم شيرات خواتاتي، ها هو المسس تاعنا راه واجد، بقى الحسل يبرد ونعسله. هنايا ça y est راني بردت الحسل. شوفوا la couleur تاعه كي تبدلت، شفتوا قبيلة كنتو تشوفوا فيه ابيض، شوفوا دروك شفتوا la couleur تاعه كي ولات كي برد، يجي ما شاء الله شيرات والله غير جربوه. راني ننهج وتدرج وعاود وليت. شوفوا كي جا كي خرج، عطوني رايكم في التعليقات، لا خرج شباب ولا ما خرجش شباب. شوفوا الحبة ما تتفتت وتجيكم كيما هي، كيما ديروها في المقله كيما تخرجوها. ها شوفوا يجي ما شاء الله الشيرات، شهيتكم في الجنة ان شاء الله. ربي يحفظكم خواتاتي. كاش خلصه تجي في خاطركم، كاش وحده ما تعرفش كاش حاجة ولا تقولي في التعليقات، وانا ان شاء الله بقدره ربي نديرها لكم. يتهلاو في روحكم.